opposite figure, a current of intensity 2 ampere passes in the coil A, producing a flux 2.5 times 10 power negative 4 ويبر في الكويل A ذات نفسه، وبيوصل منهم 1.8 times 10 power negative 4 ويبر في الكويل B. ومن على الرسمة اقدر اقول ان النمبر اوف تيرنز بتاعت A 200 turns، number of turns بتاعت ال B 800 turns. عايز السيلف اندكشن كوفيشنت اوف ذا كويل A. ما دام هنتكلم عن السيلف اندكشن نكتب الرول بتاعته. الانديوس دي مف الافريج باي سيلف اندكشن اللي هي في الكويل A تبقى ايكوال نيجاتيف ال دلتا اي اوفر دلتا تي. هي نيجاتيف ان دلتا فاي اوفر دلتا تي من كلام فاراداي. طبعا النمبر اوف تيرنز والفلكس هيبقوا بتوع الاي، الكرنت بتاع الاي، الانديوس دي مف بتاعت الاي لان هو سيلف اندكشن من الكويل على نفسه، يبقى البي مش داخله في الموضوع خالص. في اي مشكله؟ انا عايز السيلف اندكشن كوفيشنت، ما عنديش التايم، يبقى اقول ان ده ايكوال ده، هشيل التي مع التي، اشيل النيجاتيف مع النيجاتيف، هيفضل لي ان ال اي ايكوالز ان فاي. يبقى ال هتبقى ايكوال ان فاي اوفر اي. ال n ب 200، الفاي ب 2.5 times 10 power negative 4 over الاي اللي هي ب 2. ده هيطلع 0.025 هنري. هو هنا ما عنديش تشينج في الفلكس، فهو انا طيرت الدلتا تي مع الدلتا تي اصلا، فانا في حته كروتها. الحته اللي كروتها هو اللي تشينج الدلتا اللي فوق راحت ازاي. بعتبر ان هو decrease to zero، فالكرنت decrease to zero، الفلكس decrease to zero، يبقى انا اشتغلت في فاي 1 بس واي 1 بس. فيها مشكله؟ ودي برضو انا كروتها. ليه؟ لان هو الاصل المفروض ان ده ديريفيتيف دي اي باي دي تي، ودوت دي فاي باي دي تي، وانا عملت انتجريشن هنا وانتجريشن هنا، والكونستنت بتاع الانتجريشن بيطلع بزيرو. نمبر 2 بيقول لي the mutual induction coefficient between the two coils A and B. يبقى الموتيوال اندكشن كوفيشنت بحسب الانديوس دي ام اف في الافريج في الكويل A ولا B؟ في السكندري. ده ما دام بتكلم عن الموتيوال اندكشن يبقى الاندكشن هيحصل في مين؟ في السكندري، يبقى دوت في B هيبقى ايكوال نيجاتيف ام دلتا اي اللي في البرايمري اوفر دلتا تي. طب من كلام فاراداي اي كويل هيحصل فيه اندكشن هو بيبقى ايكوال نيجاتيف ان بتاعت الكويل ذات نفسه في دلتا فاي اوفر دلتا تي بتاع الكويل. الرول بتاع فاراداي هو بشوف انهي كويل اللي هيحصل فيه اندكشن. هنا كان الكويل ايه اللي هيحصل فيه اندكشن يبقى ان ايه وفاي ايه. هنا الكويل بي اللي هيحصل فيه اندكشن يبقى ان بي وفاي بي. هنا برضو انا عايز الموتيوال اندكشن كوفيشنت، ما عنديش انديوس دي مف، ما عنديش تايم، يبقى اقول ان ده ايكوال ده، اشيل التي مع التي، هشيل النيجاتيف مع النيجاتيف، يبقى كده ام اي ايكوال ان فاي. هنودي الاي بالديفايدد يبقى الام هتبقى ايكوال ان فاي اوفر اي. هنسبستيتيوت ال n ب 800، الفاي ب 1.8 times 10 power negative 4 اوفر الاي بتاعت الاي ب 2، دي هتطلع 0.072 هنري. 3 the average induced EMF generated in the coil B when the current vanishes in coil A. ما دام الكرنت vanish يبقى I2 بقت بزيرو، واوتوماتيك ما دام الاي بقت بزيرو يبقى الفاي هي كمان بقت بزيرو. الكلام دوت في تايم 0.03 سكند. هنشتغل هنجيب الانديوس دي مف في بي، يبقى يا اما اجيبه من رول الموتيوال اندكشن يا اما اجيبه من رول فاراداي. انهي اسهل بالنسبه لي او افضل؟ فاراداي. ليه فاراداي؟ عشان الموتيوال اندكشن كوفيشنت انا جايبه ممكن يكون فيه غلطه، يبقى الاضمن ان انا اشتغل بالرول بتاع فاراداي. يبقى الانديوس دي مف في الافريج في الكويل بي هتبقى ايكوال نيجاتيف ان دلتا فاي اوفر دلتا تي. نيجاتيف ال n بتاعت البي ب 800 دلتا فاي يعني فاي 2 اللي هي 0 ماينس فاي 1
اللي هي 1.8 تايمز 10 باور نيجاتيف 4 اوفر دلتا تي اللي هي 0.03. هنشوف هتطلع بكام. هي هتطلع بالبوزيتيف، الموديل انسر فيه غلط هعملها نيجاتيف. خلاص هنشوفها بكام فولت. خلصت المسألة.